هذه حاجة بتربي. اي تقول ولا يجوز لي نروح نحضر العرس في la salle بصح بلا ما نشطح ونغني، تقعد برك هاي قاعدة وتشوف المسألة. يا أمي، يا الحاجة، يا خالتي الحاجة، المسألة ماشي كي تروحي تقعدي، واش هو صاير في هذيك القاعة. دوك ويلا القاعة فيها الحلال يجوز تروحي تقعدي، ويجوز حتى تزغرتي، ويجوز حتى تشطحي. إذا نسى في نسى، إذا نسى في نسى يجوز لك ترقصي وتصفقي وتزغرتي وتطبلي بالدربوكة، ماشي حرام، ماشي حرام أبدا. أما إذا كان كاين الحرام في هذه القاعة، يجيكم الشاب بوجغللو باش يغني لكم غناء فاحش واختلاط الرجال بالنساء، وكما دوك انا شفنا هادو المغنيين هذوما ولاو يغنوا كلش كلش، حتى الارهاب. الارهاب تعرفوا شو الارهاب؟ هم يغنيو. هذا الشاب قادير وهذا يغني غنية يقول على الطفلة، يقول نديها ونروح ولا طيح الروح، نديها، اسمعوا، نديها ونروح ولا طيح الروح. ولذلك ديكنا انسان كان خابط سكر، راح دخل واحد الدار صاب طفله راقده، رفدها وخارج ويعيط نديها ونروح ولا طيح الروح. جات يماها تجري جبدتها نحاها لها، ولاو يتضاربوا بيناتهم، جبد لها الموس. علاه؟ لان الشاب قادر وهو يعلم في الناس نديها ونروح ولا طيح الروح. واحد مسمي روحه الشاب ال requin، الاخر ال dauphin، الاخر الجابوني، الاخر البيرانيا. يا اعوذ بالله، وشنو هاد المغنين؟ هذا شاب بيرانيا وشاب ال requin وال dauphin، وين رايحين بها؟ انت ربي مسميك محمد وتسمي روحك ال dauphin ولا requin ولا بيرانيا. ربي مسميك عبد القادر، تخلي هذه عبد القادر تسمي روحك بيرانيا requin. حسبنا الله ونعم الوكيل. ما لا يا امي، اذا العرس هذا فيه الحلال روحي شطحي وزغرتي، وإلا فيه الحرام ما تروحيش. ما كاش منها نروح نقعد، هي القاعة في معصية الله، والسخط ربي ونازل، واللعنة راهي نازلة، والحاجة راهي قاعدة زعما ما تشطح، ما تزغرت، ما يجوز لكش، ما تروحيش كاع، خليهم وحدهم، بعدي عليهم وهربي وهربي. ما هو الحكم؟ سؤال آخر يقول ما هو الحكم الشرعي لتأخير الشفع والوتر إلى ما بعد صلاة التراويح؟ هذه سؤال مهم لأن بزاف هم يسقسيو عليه. إذا راك ناوي دير التهجد.